برغم كل التعليمات، تعليمات التقييد والتشديد، بيبقى في شواذ عن القاعدة. من كم يوم الاحتفالات بشهر رمضان وحلوله كانت شغالة بدون أي مراعاة للظرف العام. هالفيديو اللي رح نشوفه حاليا من شفا عمرو.